السلام عليكم متتبعين قناة عائلة البحار. كما كتشاهدوا مرحبا بكم معنا في فيديو جديد من ميناء مدينة أكادير. ديما الكلمة الأولى كتكون العوني كيف ديما. نتمنى السلامة والعافية وكنتمنوا على الإخوة المشاهدين. ودابا راح كنشاهدوا الحوت وفي المارشي، وكنكون نقول لكم ديروا ابوني اييه وحنا كنشرجوا دابا في الكاميون كما كتشوفوا كيعمل لا بعد أحد رحلة الصيد دامت ما يقارب 12 يوم أو 14 يوم. الحمد لله كل شيء رجع في السلامة، الحمد لله. هادشي اللي بغينا. سي مصطفى تحية للمشاهدين، تحية لكم كاملين. بلاتي رجع على كلاصة السياسة لا كلاص هذا كما كتشوف اخويا. الجودة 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 من نوريكم العنبر هنا في كيتم تخزين السمك. البونجري ديال الحوت، الخزين ديالو كندخلو للميناء وكنبعدو الرئيس عمار. هذا السياسان هذا الرئيس حمزة تا هو. هنا ملي كنبغيو نخرجوا للبحر كنديروا الكاشطيو بحال الديسير، الخبز، الخضره، مطيشه، الليمون، اي حاجه اللحم، الدجاج. انتم بعد باقي بعد ياو خضار هنايا، السمك. النور اللهم بارك. نعم عمر غيورينا يشرح لنا بعد انواع السمك. فاجر وياه هذه السي عمر باش يعرفوا المشاهدين. نحاولوا نقربوا المشاهدين من جميع التفاصيل ديال السمك. جميع حنا اي حاجه كنبغيو نشاركوها مع المشاهدين ديالنا. البارد قرب لي البارد. زيد عسل زيد. نتمناو ينال الاعجاب ديالكم وما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات مع الاصدقاء ديالكم باش يوصلكم الجديد وتكبر العائله. وتحنا الاخ ياسين المونتاج تحنا تدعمونا على باش ديما نحاولوا نشتغلوا، ديما نحاولوا نصوروا لكم فيديوهات جداد. نتمناو هادشي ينال الاعجاب ديالكم، هادشي اللي كنتمناو. الحمد لله. هو تما الاخو ما قريش هنا راه غيورينا بعد السمك المسمى سان بيير. ما كرهناش ندوقكم المشاهدين ديالنا، ولكن الله غالب. هاهو هذاك السي حسن غيورينا تا هو بعض النوع من السمك. هذاك مربع هذا خويا حسن دابا اللي كتلاقى الصندوق حسن
المهم دابا غنطلعوا ثاني نصوروا لكم فوق باش تشوف، بقاو يعني غنديوكم معنا ان شاء الله حتى المارشي تشوفوا كيفاش كنبيعوا الحوت في المارشي وكيفاش كيتفرج الحوت في المارشي. هذه مسمى بالمكانه الحره، هذه السي عمارش من نوع المكانه الحره مسمى بالمكانه. ما بغيناش على حساب مستف فهمتي، ما بغيناش نبقاو هذا البابانو هذا. شنو سميتو؟ بابانو. يلا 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 يلا. ها هو الحمد لله الخيرات الحمد لله. هادشي هذا سمى الكوكروج، هذا هو الكوكروج. هذا نوريكم هذه الروطة، هذه الروطة شفتوها. هذه الميرنا راه تقريبا كلشي كيعرفها، ميرنا معروفة. هذا المسمى بباجو. حنا كنحاولوا نوريكم الحوت نتمنوا يعجبكم. مصطفى كلمة للجمهور المتابعين الكرام ديال عائلة بحار. كنحييهم من الصغير. شحال دامت هذه الرحلة ديال الصيد سي مصطفى؟ مدة 12 يوم 13 يوم ديال البحر. ديال البحر اخويا. الليل ديالها وبالنهار ديالها. وقربنا شوية من الرحلة كيفاش دازت. دازت بخير ضحكوا. وحنا راه اصلا شاركنا معاهم الفيديوهات ديال البحر. عائلة هنايا ومنذ زمان يطول. ومرحبا باللي جا جديد مرحبا بك. وديروا ما تنساوش بكم عند الرئيس ابراهيم. شي حاجه مرحبا. تحية للرئيس ابراهيم من هذا المنبر اللي غني عن التعريف. هذا كيتسمى البوسلمون هذا. نديوكم ثاني نعرفوكم على واحد النوع من السمك. بوسلمون هذا. شنو سميتو؟ بوسلمون. ها هو. سير اخويا سير. على الحوت. تحية خاصة من هذا المنبر الأخ ياسين. تحية البحار ديالنا، تحية الرئيس إبراهيم. ها هو واحد الصيغاغ اللهم بارك. ما كرهناكم تشاركوا معنا هاد الخيرات تبارك الله وتذوقوا انتم. النور طيبوا لينا با عمار، ما نقولش لكم ديك النهاريات ياك. ليلي هاي الله يطول لينا.